في الأول مرحبا يسون نقلنا ذوك مارشي رحمة أكو مثلا ندير الخير ونساه إذن سعيد ريسبونسابل دو لا كومونيكاسيون الجروب بينيفول ديال الخير ونساه أزول فيك سعيد. السلام عليكم عزول الفلاو. سعيد اسقسام زوارو ذا شو الجروب بينيفول ديال الخير ونساه. Bon, le groupe bénévole de la Kharounsa, c'est des jeunes garçons, des jeunes filles. La plupart garçons, soit des étudiants, soit des lycéens et lycéennes, soit des employeurs. Alors, c'est un groupe qui est في الخير يمحملن ذي الخير. Voilà. العالي فانو على اساس كسيو السين اشو لي زاكتيفيتي تخدمهم. لي زاكتيفيتي نخدم لان تاع لي زاكتيفيتي بارمي ثيغان زمر دنسيتي نسعى باغ اكزومبل شاك جودي ابري العشاء نتنيطواي الجامع سي الجوامع تيزي وزو دان نسعى شاك لا رونطري سكولير نسيت نجمع لي زارتيكل سكولير بور الراشيك خصن نتكاسن اكل بارمي دان نخدم زاكتيفيتي ثياب ملي فيرشو نخدم نتصدق القاش كل القوثي وكاع يستاهلن أكد دان ساعات دان مثلا خدمت كارافان جورجيرا سي لا ميم شوز نتكلقاش أكد كل ماكله وكاع يخصن أكد دان اون ديجا في دونسون لي دو زونيفرسيتي تيزي وزودي باستوس كي حسناوا فوالا الحاجه زعما دنسيتي بلا ننتو ثلاث نضي داخل نخدم دي زاكسيون هيومانيتير ام لا كارافان جورجيا تشاريتي اسك زمان تفهموا شو معنى لا كارافان جورجيا تشاريتي. بون فو ما تهضر في لا كارافان جورجيا تشاريتي عاد نهضر في لي فيرسيون نخدم مود جونفي باسكو سي الميم برانسيب بريسك. الور نتجمع داك كاين تباسي دي ميساج الى عباد اورغانيزم تعاون نسلقاش ناس لي كواتنا لا ليتري لي كوفرتور اي تو ناس لي برودوي اليمونتير نتاكتيفون نيفو لي سوبيرات داكين يزيوزو تكاسن لي فلاير الغاشي نتفهم ياسن ابار نكوني ندنبونا في النفكويه. الور بور كارافان جورجيا دي شاريتي نعاون كيف لي فيرشو اشو كان مقرض شويه خاطر اون ترافان كولابوراسيون افيك دو زوتر جون بينيفول من كوني ام ولاد فاميليا الجي كو جوناس الخير الجي. الور ان شاء الله نساي دو تيشي تروا ريجيون يفرحون دينا دي ميشلي وكذا في المصباح دي بني دوله الى ريجيون واضين في ريستو اللي مقلع داك مارشي رحمه نخدم لي مارشي رحمه نخدم لي مارشي ديليا كوم نخدم دي مارشي ندبي ذان كواضين نخدم دي مارشي اللي شعبان نحضر الغاشي وين بغانا دي صداقه دي برودوي اليمونتير هنا لي شاريونا سون دي لا سورتي ياكي وكذا مزمنا تعاونس السلقاش لي كوفرتور سي دو سويت. والله سي توشون دافوار دي جون كوم فو كي في تخدمن السروري وياض تسمح ندير وقت نسن تسهر وظان ديالي ياك نقارن يواكن كان يوضا مع ربي نورمالمون يخدم شغل على باكيني. بون نشتاقين كون الحمد لله حاجه تمزورتين نقاريوني بغا ديك شمغول نغال مومب الا نسعى دو كونديسيون يسنقار تمزورتي الا خدمه كاع تخدم زرب بلا تخمضي وذ ربي سبحانه ما تدس تخمض باش كوالين الغاشين باش تهضر في لك الغاشين ناز كدفان ولا تلفزيون اشو نخدمتي وذ ربي سبحانه نرضي ربي سبحانه تسمى قبل في سنه الا قاتل يمكن قاري الا قاتل تعرف كاع ما كوالين الغاشي ديال الخير ونساه لا خاص تكون اون بون ايماج ديال الخير ونساه فوالا لي دو برينسيپ شوز نس دوموندي لي بينيفول يبقون هذيك الشماليه كي قام سمت القبايلي ربي دميك ديز اكي خدمتي ساس ربي دميك ديزرم هاي دي سوفاتي سوقاس يعطيك الصحه. تقسيم قبل نقارو اشو البيت نون اسعد. بون البيت نكوني دي جروب بينيفول البيت نعم زوالو ناون البيت نكوني انا رضا ربي سبحانه هذه اللي ربي سبحانه يرضى فلان على الخدمه كي نخدم. دوزيام اوبجيكتيف ان شاء الله هاي غير توزكا هاي غير لون تلحق راه نصوض نحققوا على لي فامي تيزيوزوك خصوصا ونشتاقي ماشي نكوني كان خاطر ما ولاش وكاع غادي يتعاونوا نكونوا نسوا والو نكونوا جوست اوني انترميديا كاراسن قربوا كاع يخصنا كلو كاع يسعان. الور ان شاء الله يا ربي نوغال نعاون يا اليون يخصنا ان شاء الله فوالا لوبجيكتيف لنا فينا. ثقارا اشو زمرضه سنتين اللي جانا كي قيم ديفارا والخدمنا راه تفوني كوارسينا كنقارن القهوي. بون سنينا كان العسلامه تو مون برا دي سار ذاكين ليسونسيال الا كان يوت الحاجه قلا الحمد لله مكتواليم اون سول فامي الحمد لله. الور العسلامه شاكيوني بغانا